بعد هذا الفيديو راح يتغير لعبك 180 درجة، خصوصا اللي كنت تلعب وياهم بشكل مستمر راح يحلفون مو انت اللي تلعب ضدهم. وقبل ما نبدي، شحنا الواحد منكم package برشلونة وحنشحن الشخص ثاني واحد من هذين الباكجات. اللي يحب يشارك يضغط على الرابط اللي بال bio وينضم، وها هي دخل بالسحب. فوياكم كينج، ويلا خلينا نبدي. ركز وياي، بالبداية راح نشرح هاي الحركة البسيطة والمفيدة كلش بنفس الوقت، مفيدة خاصة لجماعة التسديد. من تريد تسدد وتشوف لاعب قدامك راح تطخ بيه الطوبة، حرك زر ال gear اللي فوق وروح للجهة الثانية، وهيج خدعته وصارت لك مساحة تسدد وتجيب الجول بطريقة كلش حلوة. هسه نروح للحركة الثانية اللي شفتوها بالبداية والمشهورة كلش وكلها تريد تسويها والمعروف بيها نيمار. تقدر تراوغ بيها نص الفريق بهالحركة. اول ما يجيك الخصم يريد ياخذ الطوبة، اللاعب يحرك الطوبة للجهة الثانية ويعبر بكل بساطة. وحتى نسوي هاي الحركة نضغط على زر انطلاق او ال dash بالانجليزي ونحرك ال gear هيج مثل ما تشوفون قدامكم، وراح تضبط الحركة 100%.